هو العلاج، معناتها les médicaments اللي هما prescrits وقت اللي يبدا القلق مثلا متوسط، ولا المريض بالنصائح هذوما ما باقي متقلق وبدا المرض معناتها ولا الاعراض ياثروا على جوده الحياه. فما plusieurs classes thérapeutiques، ما اولهم les alpha-bloquants اللي هما يرخفوا في العضلة نتاع البروستات ويسهلوا في تدفق البوله. فما les phytothérapie، الدواء بالاعشاب، معناتها فيه essentiellement Serenoa repens اللي هي تنقص من الالتهابات البروستاتا وتساعد على تزيد في التدفق بتاع البوله وتسرحها في البوله. فما les inhibiteurs de la phosphodiestérase type 5 اللي هما يتعطاو essentiellement في الضعف الجنسي والضعف الانتصاب. اثبتت الدراسات انه الدواء هذايا يعاون ينقص في الالتهابات ويرخف البروستات، donc يعاون في تدفق البوله، surtout عند المرضى اللي عندهم اعراض البروستات واعراض الضعف الجنسي، donc deux en un، on traite deux pathologies par un في نفس الوقت. باهي. وفما زاد les inhibiteurs de la 5 alpha réductase، اللي هو الدواء هذايا الفاعلية نتاعو ماهيش انيه، ماهيش en 2 3 jours، وانما en quelques mois المريض يتحسن. على المدى البعيد. على خاطر هذا الدواء يذوب شوية للبروستات، يذوبها. ينقص الحجم يعني. ينقص الحجم، اما بطويل المده.